اهلا وسهلا. طمنينا عنك. اهلا وسهلا، الحمد لله. شو عم تشتغلي هالايام؟ عم بيع بسكوت، بائعة بسكوت وعلكة. حلو، كيف الايام معك؟ كيف الامور؟ الحمد لله، انا على طول بتحمد ربي على كل حال. الحمد لله رب العالمين. من طرطوس، من هون حضرتك؟ لا، انا من القامشلي، بس انا صار لي 6 سنوات هون. لك 6 سنوات؟ ايه. اهلين فيكي وكل اهل القامشلي. وفيك، اهلا وسهلا. عندك اولاد، متزوجة ولا شو؟ لا، انا مو متجوزة، لا. اهلين وسهلين فيك. وين ساكنة هون اول شيء بطرطوس؟ هون بالعريض. بالعريض. ايه. طيب بالقامشلي، تعددي لي منطقتين بالقامشلي؟ حيين، منطقتين. حيين، في عندك الوسطى، هلالية، عنترية، قناة السويس، هاي قلت لك 4. ايه ما شاء الله عليك. جمعة، ايه. ما شاء الله أنا عليك. من هونيك، ايه. ايه. طيب، أنت بالعادة بتبيعي هون بالحديقة ما؟ مزبوط، اليوم مطر جيت لهون. اليوم مطر، بتدري هون بالمطرات. ايه مزبوط. الله يعطيك العافية. ومن أي ساعة بتطلعي على الشغل؟ والله أنا طلعت ب8، بس كان لازمني غرض بالسوق. رحت اشتريت غراض هدول وبعدين جيت لهون. شو جبتي خضرة؟ لا، جبت قريشة وجبت كيلو توم فريك. حلو، على شو بنعمل التوم الفريك؟ بدي اخلطه مع بعض، هذا عنا بيعملوه. شو بيعملوه؟ خالتي أول مرة أنا بدي أعملها، هاي خالتي كانت بتعمله، كان بتجيب لنا إياه، بحبه، بيخلطوا التوم، بنفرموا هذا الأخضر. إيه، وبيخلطوه مع القريشة. ايه هاي مع القريشة. هاي عن هاي الأكراد بيعملوها، هون ما بتنعمل. شو بصير اسمها هاي الأكلة؟ بالكردي اسمها بانيسيرك. بانيسير يعني جبنة بالثوم. جبنة بالثوم. هون قريشة بالثوم صارت. مزبوط. تماما. آخر سؤال بدنا نسألك إياه. سألني إياه. سمي لنا شارعين هون بطرطوس. شارعين، بنقول هذا المشبكة، بنقول حي ولا شو؟ المشبكة، ايه شارع المشبكة، وشارع ثاني والعريض. والعريض، خلص ربحتي معنا 100,000. شكرا لك. تمام؟ شكرا لك. على عيني. هذا عطيتني حق الاكل اللي اشتريته وزيادة، اليوم الاكل كلفني. لا لا، هذا لا، ايه. هذا انت سالناكي وجاوبتي. شكرا. ايه جاوبتي صح، ربحتي معنا. ايه ايه شكرا. تماما هيك بس. مزبوط. لا، يعطيكم الف عافية. يعطيك العافية. شكرا لكم. سلام. اهلا وسهلا. شكرا لك.